السلام عليكم حبابي، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم راني جيتكم لا كتب الله بكاطو تاع 3 ايطاج، ان كاطو avec les ingrédients comme d'habitude. بون غادي نبداو بلي زانغريديون ومن بعد غادي تشوفوا كلشي قدامكم. عندنا نبداو بلا فارين. لا فارين عندي هنايا 500 غرام تاع فارينه، 250 غرام دو بور، 4 حبات بيض، 4 œufs, 190 grammes de sucre cristallisé, le zeste de citron, un sachet de sucre vanille et 2 sachets de levure chimique. هنا غادي 2 ساشي ما غاديش نديرهم كاع، ندير 1 ساشي يدمي. اوكي، وعندي الكونفيتور. هذا الكونفيتور غادي ندير الكاطو، غادي نطيب لاباط مع الكونفيتور في الكوشه. بون نبدو الاولى ان شاء الله بالدهن. سيك تخدمي الدهن تاعكم دابيتود كما وريت لكم، تخدمي الدهن مع السكر كوم ان كريم بيور. ونديرو السكر هاوينا كما قلت لكم، 250 غرام دو بور، 190 غرام دو سكر. واللي ما تبغوش السكر الكاطو حلو بزاف تنجم دير جوسكا 150 غرام. نخدم هذا انايا نخدمه بيان كوم ان كريم بيور، ومن بعد نكمل نولي لكم. فوالا كما قلت لكم هاوينا شوف كي خدمته. سيك تخدمي داك السكر مليح تذوبيه مع الدهن كما قلت لك، سيك ترديها اون كريم او بور. اوكي كيما هكا سيك تذوبي كاع السكر. فوالا دروك غادي ندير البيض تاعي، نديره غير بلا خل ونكمل مع الباكير. نجيب الحبه ولا بالزوج. فوالا كيما هكا نزيد نخدم بالباكير مليح. صايي شفتوها مليح دروك. ها خدمت هذاك البيض مع الدهان مع السكر كلشي. دروك انا اش ندير، غادي نديرو لا فارين تاعنا ولا ليفور والفاني اون بودر. الفاني اون بودر وندير لا فارين تاعي قلت لك 500 غرام، مش سي با لا تدخل 500 ولا تدخل موان. انا غادي ندير لا مواتي ونبدا. ديك العجينه ديريها طريه، ما ديريهاش قاصحه. وندير ان ساشي تاع ليفور شيميك، زيد معاه اون بتيت كويير كافي هاهوينه تاع ليفور شيميك، صافي ان ساشي يدمي. خلط هادوك مع بعض. فوالا انا يعني درت هذيك 500 غرام تاع فرينه وزدت عليها 300. هذيك 300 اللي زدتها مازال ما كملتها، اي باغي قد 100 ولا 150. سيك لاباط تاعك تكون طريه قد ما ديري 3 بولات تاع 3 بول تاع الباط، باسكو فيها قلت لك 3 ايطاج. هذه سي ان غاتو ماشي غاتو كيك ولا غاتو تاع من باط غاماسي. دونك غادي ندير بيدي باش نعرف لاباط تاعي نتحكم فيها كي دايره. هذيك اللي بقات لي قد 300 قد 100 ونشوف لاباط تاعي كي ندير. دوك انا نلمها كاع ونقول لكم اكزاكتومون شحال دخلت لي فيها لا فارين. اوكي وين من بعد ان شاء الله. فوالا لاباط تاعكم قلت لكم هاكي ديروها. انا دخلت لي فيها في 250 غرام تاع دهان و 190 غرام تاع سكر وربع حبات بيض، 4 زوف. خرجت لي فيها 700 غرام تاع فرينه، 700 غرام تاع فرينه. قلت لكم هاكي تخلوها. فوالا دروك انا اش غادي ندير، نقسموها اون 3 بارتي. فوالا لا بارتي الاولى بسم الله، ولا بارتي الزوج.
كيجيو كيف باسكو غادي نديرو كيما قلت لك لا بارتي الاولى، لا بارتي الزوجه، لا بارتي الثالثه. هادي نحكموها، نجيبو بابي كويسون تاعنا على حسب البلاط تاعي اللي غادي ندير فيه. شوفي هذا هو البلاط تاعي اللي غادي ندير فيه، نحكمها كيما هاك، نغطو هادوك نخليوش معرين. كتشوفي الكونفيتور راه هنايا، غادي نولي لك الايطالي فاصون غادي تشوفي سبا كاع نقولك ها. سي با اوبليجي ديري الحجم كاع تاع الكبير تاع البلا كيما ندير انايا. تورقيها على البلاط تاعك، لا كان ريكتونغ ولا غون ولا كاري ولا شادتي لا فورم لا كي باغيه ديريها. بصح ديريها نيشان، انا نسقمها بيان، ما ترقيهاش، ديريهاش فين. ما تغلضيهاش بزاف، ما ترقيها ما تغلضيها. نجيب البلاط تاعي هذايا نديرها في البلا ديريكت هكا، شوفوا هاك. بيكي هكا كيما هاك. باش ما تخمرليش باسكو راهي فيها لا ليفور. نجيب هذا الكونفيتور تاعي كيما هاك، ندير له ايطالي شويه هنايا، هكا باش كي تقسمي لي بارتي تاعك يبان الكونفيتور. انا نحطها هذه منا ونورق الزوجه تاني. نجيب بابي كويسون نحلها مليح هكا على الطول توجور. نجيب ثاني نعاود نحطو هكا، كنديرهم كيف كيما الاولى كيما الزوجه باش يجيني الكاطو تاعي تاع ليشان سور ميزور. جاتك شويه زياده ولا سي با غاف، غادي بعد لي فورم تاعك غادي تقصيهم بالخدمي تقليكا هادوك لو بلوس تقليهم فاصون كي طيبوا كاع رانا نكملوا كاع الديكور تاعنا. فوالا هاي الدوزيام بارتي ثاني حطيتها، وثاني طاليها ثاني بيكيتها بلا فورشيت، ايطاليها كاع ايطالي كاع كوم لا بروميير. ولدا التروازيام ما نديرولها لون كونفيتور والو، تحطيها فوق هادو لي دو بارتي وديري وتبيكيها بلا فورشيت وتدخليها قلتلك وندخلوهم للفور 160 دوغري بوندون 15 à 20 minutes. فوالا هيا ومن بعد نتلاقاو باش نكملوا لو ريست تاع الديكور. فوالا راك تشوفوا فيها راني بيكي فيها كاع. هذا صاي تروازيام ايطاج، دوك ندخلها الفوق كيما قلت لكم 160 دوغري بوندون جوسكا 20 مينوت 25 مينوت سي ميو. خلوها باش تطيب كاع لاباط تاعكم مليح. مين نخرجها من الكوشه راني نولي لخواتاتي عندنا كلاصاج تاع شوكولا نوار ولا اولي مع دي تري دو شوكولا بلون فاصو. انا نوجد الشوكولا تاعي ندوبها، ندير 200 غرام دو شوكولا مع 2 كويير كي دوبلي، ندير عليها 2 كويير ا سوب تاع زيت دو ويل ايا، ونحطها جو لي مي دو كوتي. كي نخرج الكاطو تاعي نخليه يبرد غير شويه وندير عليها الكلاصاج. ايا نتلاقاو من بعد ان شاء الله.
فوالا راني خرجتها كيما قلت لكم. ها هي وين دروك. دوك انا اش ندير، نخليها تبرد بيان ونوجد الكلاصاص تاع الشوكولا. كيما قلت لكم شوكولا 200 غرام دو شوكولا، ديريها سور من باغي كي تذوب لك ديري عليها 2 كويير سوب تاع زيت، 2 كويير سوب دو ويل sur 200 غرام دو شوكولا فوندو. ومن بعد كي توخريها تكون الكاطو تاعك برد، فرغيه عليها كاع. نوريكم التفاصيل غادي ندير قدامكم. نفرغوه كاع عليها ونخلو شويه يشد روحه، ونديرو عليه ثاني شوكولا بلون شويه ثاني دوبي شوكولا بلون قد 50 غرام تاع شوكولا بلون ثاني دوبيها، عمريها فيها اون بوشيت تاع لا باتيسري ونديرو بها دي تري. اوكي ايا من بعد ان شاء الله. فوالا كيما قلت لكم ها هي وينه ذوبت الشوكولا ودرت عليها 2 كويير سوب تاع زيت. كيما قلت درت انا شوكولا ولي، نتوما تنجمو ديروا شوكولا نوار ولا شوكولا ولي. وغادي نفوت هكا فوق الكاطو تاعي. الا بغا كاع يصير مليح سي با غراف. انا درت بلوس دو 200 باسكو 200 بانت لي بلي قليله. هذه درت هنايا 200 قريب 250 تاع شوكولا درتها ذوبتها. خرج لك شغل كي ديري كوم ميلفي. ها دوك انا كي نكملو هكا تكملي هذاك الديسان تاعك من هنا تخليه يبرد حتى تشد كاع ديك الشوكولا تاعك بيان ويبرد بيان كوم يلفو. نبدو نقسموه بالخدمه، ديريه دي كارو ولا ديريه دي تريون ولا ديريه كيما تبغي. اوكي هيا من بعد مين نقسمه اني نوريه لخواتات. فوالا حبابي كيما قلت لكم خلوه يبرد مليح ومن بعد تقسموه. انا هاي قسمته دي كاري وراكم تشوفوا فيه قدامكم كي يخرج على ما روعه. فوالا راكم تشوفوا لي زيطاج كيما قلت لكم، بروميير دوزيام تروازيام والكمبيوتر كما تشوفوا فيه قدامكم. خرج علامه سيوه وشوفوا لا غوسيت بيان لي زيطاب تبعوهم يخرج لكم بيان كوم يلفو. فوالا على بروشين فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.